الغزالات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جيت نشارك معكم تشيز كيك اوريو اللي كيجي مذاق رائع وبطريقه مبسطه جدا وبمقادير بساط. كنتمنى انكم تجربوه وتخليوا لي الراي ديالكم في لي كومونتير، وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشجعوني بلايك وتخليوا لي كومونتيرات اللي اكيد كيفرحوني ويشجعوني. واللي مازال ما اشتركش في القناه يتابونا، مرحبا والف مرحبا، ومرحبا بالناس الجداد اللي تابونا في القناه. وما تنسوش تفعلوا زر الجرس باش هكا يوصلكم مني كل جديد. وعلى بركه الله ندوزو دابا المقادير. عندي هنايا ربعه الباكيات ديال اوريو، عندي هنايا 2 كيسان ديال لا كريم فريش اولا قشطه طريه، عندي 2 بيرلي، عندي هنايا 2 كيري، عندي لي بيبي شوكولا ولكن كيبقاو اختياريين الا بغيتو ديروهم ولا متوفرين عندكم، الا ما متوفرينش ما كاينلاش. عندي هنايا 5 المعالق كبار ديال الزبده دايبه، وعندي علبه ديال الجبلي. وبالنسبه للتزيين غنحتاج اوريو وغنحتاج شوكولاته بالحليب اقبال ولا اي شوكولا متوفر عندكم، المهم يكون من نوعيه ممتازه. وعلى بركه الله ندوزو دابا لطريقه التحضير. غادي ناخذ اوريو، غادي نحلوه وغادي نزولو الكريمه اللي كاينه الوسط، غنديروها في شي اناء وغادي نلوحو اوريو ديالنا في الهشوار. بالنسبه للبنات اللي ما متوفرش عنده الهشوار، يقدر يدير هكا، يدير هاد العمليه وياخذ بيمو، يديروا في كيس بلاستيكي غذائي ويدقوه هكا مزيان بالمدلك، راه غيكون بحال لذيذ في الهشوار. غادي نكملوا على هاد الطريقه. غادي نحلوا اوريو ديالنا وغادي نزولوا الكريمه وغادي نلوحوه في الهشوار. هنا بعد ما حيدنا الكريمه ديالنا كلها زولناها ودرنا اوريو ديالنا في الهشوار، غادي ندوزوه في الهشوار ومن بعد غنضيفوا ليه 5 المعالق كبار ديال الزبده. المهم البنات هنا بعد ما دوزنا بمدينا في الهشوار كيكون بحال هكا، كيكون على هذا الشكل. ها نتوما كيكون مطحون مزيان بحال هكا. دابا غادي نزيد عليه 5 المعالق ديال الزبده دايبين وغادي نعاود ندوزو في الهشوار. المهم البنات هنا بعد ما دوزنا اوريو ديالنا مع الزبده في الهشوار كيجي هكا على هذا الشكل، كيجي معلك
حتى هكا ملي كتقبطوه في يديكم ما زعما ما كيتفرتتش، كيكون هكا مجموع قابض في راسو على هذا الشكل. صافي هنايا غادي نجيب الاناء اللي غنخدم فيه تشيز كيك، هو هذا. انا راه دهنتو هكا بالزبده من قبل باش الا غنمونطي تشيز كيك ديالنا اولا الا نزول هذا الاناء الجناب ديالو ما نوحلش معاه اولا ما يلصقش ليا. المهم هنا غادي نكب هاد اوريو ديالنا هكا في هذا الاناء، بحال هكا، وغادي نحاول نوزع هاد الاوريو على الاناء كله، ما نخلي حتى شي بلاصه خاويه، هكا يجينا متساوي. كنتمنى البنات انكم تجربوا، حيت فعلا كيجي مذاق ولا اروع، خصوصا في هذا الصهد هكا كيتكال بارد. كنتمنى تجربوا وتخليو لي الراي ديالكم في لي كومونتير. صافي هنايا غادي نبقى نقاد هكا ونوزع هكا هاد الاوريو ديالنا في هذا الاناء، ومن بعد نرجع معكم. هنايا بعد ما وزعت اوريو ديالنا على الاناء كله، مبقات حتى شي بلاصه خاويه كيف ما كتشوفوا. غادي نديرو في الثلاجه واحد شويه يقبض في راسو على ما نوجدوا الكريمه ديالنا ديال التشيز كيك. هنايا جبت واحد الاناء ديال الزاج اللي غنخدموا فيه الكريمه ديالنا، غادي نديرو فيه الكريمه اللي زولنا من اوريو، وغادي نضيفوا ليه 2 كيري، غادي نضيفوا ليه علبه ديال جبلي، وغادي نضيفوا ليه 2 بيرلي. هكا الا ما متوفرش عندكم بيرلي ماشي مشكل، تقدروا تكتفيو هكا غير بجبلي وبالكريمه ديال اوريو وبكيري. صافي هنايا من بعد ما ضفت بيرلي غادي نخلطهم بالخلاط الكهربائي حتى هكا ينسجموا مع بعضياتهم.
المهم البنات كيف ما شفتوا من بعد ما خلطناها مزيان غادي نخليوها هكا على جانب. غادي ندوزو باش نحضروا لا كريم فريش ديالنا. جبت هكا اناء ديال الزاج، غادي نضيفوا ليه هاد 2 كيسان ديال لا كريم فريش اولا القشطه الطريه، وغادي نطلعوها مزيان. صافي البنات، هنا بعد ما طلعنا لا كريم فريش اولا القشطه الطريه ديالنا مزيان بحال هكا، غادي نضيفوا ليها لا كريم ديالنا اللي صايبنا من قبل، اللي فيها جبلي وبيرلي وكيري والكريمه ديال الاوريون. بحال هكا. صافي ملي غادي نضيفوا الكريمه ديالنا غادي نعاودو نخلطوها مزيان بالخلاط الكهربائي، اولا اللي ما عندوش خلاط الكهربائي يخلطوها هكا غير بالخلاط اليدوي. نخلطوها مزيان هكا حتى ينسجموا مع بعضياتهم، ومن بعد غنزيدو لي بيبي شوكولا اللي كيف ما قلت لكم من قبل كيبقاو اختياريين الا متوفرين عندكم. الا ما متوفرينش اكتفيو غير بهاد الكريمه، غير هكا باش ملي تاكلوا تشيز كيك يكون فيه داك بحال الكروكون، تحسوا بشي حاجه هكا مقرمشه فيه، ما تكونش غير الكريمه. داكشي علاش درت انا هاد لي بيبي شوكولا. المهم غنبقاو نخلطوا هكا مزيان حتى ينسجم لينا الخليط مع بعضياته. صافي هنايا بعد ما خلطنا الكريمه ديالنا مزيان حتى انسجمات مع بعضياتها، غادي نزيدو لي بيبي شوكولا، وغادي نخلطو هكا من التحت للفوق حتى نوزعو دوك لي بيبي شوكولا على الكريمه ديالنا كامله. بحال هاد الشكل كيف ما كتشوفوا. صافي من بعد ما نخلطوها هكا مزيان ويتوزعوا لي بيبي شوكولا على الكريمه ديالنا، غادي نجيبوا الاناء ديالنا اللي دخلنا الثلاجه من قبل، وغادي نكبوا فيه هاد الكريمه ديال التشيز كيك.
هنايا بعد ما خرجنا الاناء ديالنا من الثلاجه غادي نسكبوا فيه هاد الكريمه ديالنا ديال التشيز كيك بحال هكا شويه بشويه، وغادي نحاولوا نوزعوها على الاناء ديالنا كله. غادي نحاولوا نقادوها تجينا هكا متساويه. المهم هنايا غادي نبقى نقاد فيها هكا شويه بشويه حتى نقادها على الاناء ديالنا كامل، نوزعها عليه ونرجع معكم ان شاء الله. هنايا بعد ما وزعت الكريمه ديالنا كلها على الاناء بحال هكا غادي ندخل التشيز كيك ديالنا الكونجيلاتور، وغادي نخليه يبات ليله كامله حتى الغد ليه في الصباح ان شاء الله. عاد ديك الساعات غادي نزينو. بالنسبه للبنات هكا اللي زربانين بها يقدروا هكا يوجدوها في الصباح ويخليوها 4 سوايع في الكونجيلاتور ويقدموها في العشيه. المهم على الاقل تبقى 4 سوايع في الكونجيلاتور، ماشي في الثلاجه، في الكونجيلاتور. غنغطيها هكا بسلوفان وغندخلو الكونجيلاتور حتى الغدا ان شاء الله. عاد ديك الساعات نزينوه. هنايا بعد ما خرجنا التشيز كيك ديالنا من الكونجيلاتور غادي نزول ليه هكا هاد السلوفان. هنايا كيف ما قلت لكم بالنسبه للتزيين عندي هنايا شوكولا بالحليب ديال اقبال. تقدروا تستعملوا اي شوكولا ماشي بالضروره اقبال، المهم يكون بالحليب. عندي هنايا علبه ديال اوريو، وعندي ربع كاس ديال لا كريم فريش او القشطه الطاريه، وهنايا عندي هاد صوص الشوكولا غنزين به الجناب ديال التشيز كيك. المهم الا متوفره عندكم، الا ما متوفرش عندكم ماشي مشكل. هنايا غادي ندير الشوكولا بالحليب ديالنا يذوب في حمام مريم او لبا ماغي وغنزيد عليه القشطه الطاريه. صافي هنايا بعد ما داب الشوكولات ديالنا غادي نديرو على الكريمه ديالنا هكا من الفوق. هنايا خاص ضروري تكون الكريمه بارده، ما يمكنش تكون الكريمه خرجنا مثلا الاناء من قبل وغادي حتى يعني ما بقاش بارد وغادي نضيفو عليه الشوكولاط سخون، غادي تخسر لينا الكريمه ديالنا. خاص يكون كي تجبدوها من الثلاجه تكبوا عليها الشوكولاط هكا سخون باش حتى الشوكولاط دغيا كيقبط لكم فيها مع ديك البروديه دغيا كيقبط. ما خاصش تكون الكريمه هكا يعني مجبوده من الثلاجه من قبل وتكبوا على الشوكولاط سخون، راه غادي تخسر لينا. المهم هنايا هنايا ملي كبيت الشوكولاط بحال هكا كيف ما شفتوا دغيا قبط، حيت الكريمه ديالنا كانت بارده من الكونجيلاتور. ملي تكبوا الشوكولاط غادي تحاولوا دغيا توزعوا على الاناء دغيا بحال هكا كيف ما كتشوفوا. صافي ومن بعد غادي نزينو هكا باوريو، وغادي نزينو بصوص الشوكولا من الجناب. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال التشيز كيك ديالنا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تجربوه، راه كيجي مذاق رائع كنقولها وكنعاودها. المهم هنايا رافقته بالعصير ديال الليمون والمونغ، وغادي نقطع لكم طريف من التشيز كيك باش تشوفوا هكا كيفاش جا. ها هو التشيز كيك ديالنا. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لايكاتكم وما تنسونيش من تعاليقكم، واللي مازال ما تابوناش في القناه مرحبا بكم يتابونا ويفعل زر الجرس باش هكا يوصلكم مني كل جديد. والى اللقاء في شي جديده ان شاء الله.